السلام عليكم خوتي وخواتاتي. وقال لي خاصك تخفي الاسم ديالك على اي ساحر باش ما يأذيكش. قلت لي انا عارف الاسم ديالك عمار. قال لي ماشي سميتي، ولكن هذاك الاسم اللي اختاريته باش يمثلني قدام السهارة. وانت خاصك اسم غير سميتك باش ما يوصلوش ليك، باش تولي منا. وقلت لي قلت لي انا ما باغيش نكون ساحر. قال لي غير اختار سميه واخا ما باغيش تكون ساحر. قلت لي كيفاش نختار الاسم؟ قال لي شنو الشعور ديالك دابا؟ قلت لي كنحس بالخوف. قال لي سميتك من اليوم خوف، ومن هذاك النهار انا في عالم معروف باسم خوف. داز رمضان وجا العيد وحسيت بعمار بحال اللي رجعت لي الحريه ديالو. لبس عليه جلابه بيضاء وخرج وخلاني بوحدي. قال لي سير تقرا. بعد ساعات دخل عندي راجل اسمر البشره وطويل. سولني قال لي فين هو عمار؟ قلت لي خرج. قال لي فين مشى؟ قلت لي ما عارفش. خرج الراجل وسد الباب في طريقه. رجع عمار بعد ساعه تقريبا. باش دخل قلت لي راجل جا سول فيه، ولكن عمار ما اهتمش. حط اناء قدامي وقال لي عندي لك مفاجاه. ابتسمت ومديت يدي، هزيت الغطا عاوتاني شفت هذيك الهريسه. قلت شنو هذا عمار؟ قال لي ابتسم. الماكله المفضله ديالنا. دخلت للمكتبه وبديت كنقرا وانا معصب. بعد 10 دقائق دخل عمار للمكتبه وقال لي المغرب قربت اخوف، واش انت مأكد ما باغيش تاكل؟ قلت لي ما باغيش. ما بغيتش ناكل هذيك الهريسه. ما كنتش عارف بلي الايام سالات مع عمار واني غنغادر قريب. وكنت في هذيك المرحله اكتسبت بزاف من العلوم. وعرض علي عمار يكون المساعد ديالي ولكن رفضت. قلت لي راني قلت لك انا ما باغيش نكون ساحر وما عمرني غنكون. رجعت لعمار باش ناخذ الويل ديالي. وصلت لعندو وعنقني ورحب بيا وحطيت ليه التمر اللي كان وصاني عليه. جلست حداه وعاود لي شنو المصيبه اللي نزلت على خويا وماما. وقال لي القارئ المحرر من اقوى الشياطين، وكيكون ضعيف باش كيكون مربوط بصاحبه، ولكن باش كيتحرر يولي اقوى وافخم واشرس من اي شيطان. قلت لي وكيفاش نقدر نوقفه؟ قال لي القارين ما جاش معاك، هذا يعني باغي يأذي لك عائلتك. عندك حل واحد ولكن فيه المخاطره. اللي كيوقف القارين المحرر الا قارين كبر منه في العمر. قلت له فين علقاه؟ قال لي دا جين. هضر معاه وقنعو واعطيه شي صفقه اللي ما يقدرش يخليها ولا يفكر يرفضها. قلت لي كيفاش نعرف واش وافق العرضي ولا لا قبل ما نهرب؟ قال لي ما تقدرش تعرف، وخاصك تخاطر وتغامر براسك. جلست كنفكر مده ساعه وعمار جالس قدامي وكيجيك التمر اللي حضرت له. قلت لي شنو غيوقع الا حررته ورفض؟ قال لي بكل بروده. اي قلت لك طبعا. خرجت خرجت وقال لي يا عمار. قلت له لعمار الامنيه ديالي صيفط الجثه ديالي لدارنا وما تفنيش على وقعت لي شي حاجه. خرجت وبديت كندوي. دا جين انا خوف اللي حبستك وانا اللي قادر نحرك. واش تقبل تولي تحت الامره ديالي؟ قبل ما نحرك بغيتك تربط القاريني معايا، وهذا ثمن الحريه ديالك. دابا غنحرك هذا جي. جاب لي عمار مرايه وخرجها لي برا ورجع للدار. نفذت طريقه التحضير. بس لقيت راسي معلق في الحيط وعنقي بغي يتهرس ومزير عليا. وصوت جا في ودني بانفاس معصبه وقال لي مطاع. وطحت في الارض. خرج عندي عمار وكيضحك. قال لي مبروك. رمى عليا الكيس الخاوي وقال لي بسلامه. هبطت القريه على رجلي ونويت ندوز ندوز على هذاك الراجل اللي كان عاوني. مشيت باش نشكرو على هذيك الشيء اللي دار معايا. تلاقينا سلمت عليه وودعته ومشيت للمطار نيشان. ورجعت في اول طياره. وصلت في الليل نيشان دخلت لبيتي. فقدت الجوج حيت كنت عيان بزاف. نط من فراشي ومشيت للحمام وقررت ندير راسي بلي ما كنشوفش ديجي وما نعبروش. كان قال لي عمار ان الشياطين ضعيفه قدام اللي ما كيخافش منها. ما خاصكش تخاف منه. درت داجين بحال اللي ما كنشوفوش ومبقيتش مسوق ليه. جا عندي داجين قال لي شنو المطلوب مني؟ قلت لي قاريني. قال لي قارينك ما ياخذش بزاف الوقت، مجرد ثواني ونربطو معاك اخوك، ولكن كاين اتفاق جديد. قلت لي شنو هو هذا الاتفاق؟ قال لي داجين كاين شيطان تاني واش ما باغيش نخلصك منه؟ قلت له اي شيطان كتهضر؟ قال لي الشيطان اللي جالس فوق راس امك المسكينه وكيجي ياكل من الصحه ديالها كل يوم ومستني اشاره من الساحر
باش قتلها. قلت ليه ماشي قاريني هو اللي كيعذب امي؟ قال لي لا، امك مصيفط لها شيطان تاني وقارينك عنده مشاكل ومساليش لك انت ولا امك. قلت ليه تخلص منه. قال لي وكيف تاسم؟ قال لي اسمح لي الاتفاق كان واحد، قال لي اختار الشيطان ولا القارئ. قلت ليه سير قتل الشيطان اللي في ماما. اختفى تاجين بات تواني. قال لي لا رجع ودير هذيك الضحكه والابتسامه ديالو. قال لي خلصتك منه قبل ما نسول. قلت ليه عليه شي حاجه وبداو في عيراك مولي تروبنيت عندي في البيت، صداع وتفرج يا خو الحرب نايضه عندي في البيت. هربت الحمام وكان صداع. بعد دقائق سكت هذاك الشيء، خرجت بشويه وفيا الموت ديال الخوف. دخلت البيت ديال لقيتها مرونه حتى حاجه ما بلاصه. بقيت كنقلب على داجين بعيني، كنسمع الداجين ما قادرش يهضر. قال لي قارينك راني ربطتو لك وعلى حسابي. داجين ولا فما مشيت تعمل بحال الخيال ديالي وفي اي لحظه كنلقاه حدايا. قال لي ما كتخافش نقتلك؟ رديت عليه قلت لي وانت ما كتخافش نقسم يدك ونجمدك في بلاصتك في اي لحظه؟ واحد النهار بان ليا فيه البلان نجمدو، قررت نطق سميتو هو كيدوي معايا. فجأة كان كيهضر في واحد الموضوع ما كنت كنسمع ليه، ولكن سمعت كلمة اللي تزيد فيها من بلاصة. قلت له عاود شنو قلتي؟ قال لي عمار هو اللي مصيفط هذاك الشيطان لمك باش يأذيها ويعذبها. قلت له وانا معصب عمار واش انت مأكد؟ قال لي هو اللي مصيفطها لي. سولته واش بصح الشياطين كتنقل الانس في اي بلاصه في لمح البصر وبسرعه البرق؟ جاوبني وهو كيضحك فين باغي تمشي؟ قلت لي بيت هذاك الساحر عمار. في ثواني لقيت راسي قدام باب عمار وداجين مشكل بالهيئه ديالو البشريه. قبل ما ندخلوا عنده قال لي علاش ناوي؟ قلت ليه ما عرفتش. قال لي انا عندي فكره مزيانه. قال لي عمار ماشي ساحر عادي وانا وانت ما نقدروش عليه. دخلنا عنده عايشك فيك. قلت ليه شنو هو الحل؟ قال لي جمدني وفي الليل حررني وقبل ما تحررني حط حدا راسو غصن تاع الزيتون وفي لحظه مشى ورجع ليا بوسن الزيتون. قال لي سير وموعدنا الليله. دخلت عنده وحنقني ورحب بيا وانا هذه غير الشمس تغرب. حط لي العشاء وكانت عباره عن هذيك الهريسه وتسنيتو حتى ينعس باش نحط لي هذاك الغصن تاع الزيتون. ولكن شدني بالهضره وبقينا داويين خاويين. غلبني الناس. فقط قبل الفجر مشيت حدا عمار وحطيت ليه عوش الزيتون عند راسو وحضرت داجين. يلا ساليت من التحضير. طلعت راس عمار قدامي وانتشر الدم في كل بلاصه حتى حوايجي عمرو. خرج داجين وكيف داسي. قال لي طاه عمار الساحر السلطان وطاحت معاه وهبه الصحراء. داجين كيشوف في الجثه وكيضحك وكيتلذذ في العنق اللي باقي كتسيل بالدم. وقلت عليه قلت لي علاش قتلتيه؟ قال لي احنا جايين نلعبوا. سكت وبقى فيا الحال على عمار، ولكن باش كنتفكر شنو دار مع الوالده ديالو كنقول كيستحق هاد الموت وكيستحق اكثر منها. كان ضروري خصني ندفنو اكرام الميت دفنو. دفنتو حفرت ليه وحطيته حفرت ليه حفره وحطيته فيها. ومشيت باش نجور الراجل اللي كان وصلني عند عمار. قال لي داجين رجع بسرعه راني ما كنعرفش نطير بالليل. هبطت القريه وقلبت على الدار. دقيت الباب خرج عندي ولدو. قلت لي فين هو الوالد ديالك؟ قال لي ما كاينش طا راجل غير. قلت لي واش مأكد؟ قال لي تبعني. مشى بيا تال واحد الصور كبير. قال لي راه مور هذاك الصور. قلت لي كيفاش نعرف بلاصتو؟ قال لي سول على سالم. بقيت غادي في هذيك الطريق حتى وصلت للباب كبير. قال لي الحارس. قلت الحارس باغي نشوف سالم. قال لي مرحبا دخل راه لداخل. دخلت صدمت شفت بزاف القبوة وكان قبر الراجل واحد منهم. سولت الحارس المقبرة على سالم كيفاش مات. عاود لي القصة ديالو. قال لي سالم كان راجل طيب القلب وقال واهل القرية يبغوه. قال هذاك النهار اللي جا فيه واحد الراجل وسكن في هاد الدار ما كناش عارفين ان هذاك ساحر. كان كيقول الناس كيعز الناس من السحر والشعوذه والمس.
ولكن حتى واحد ما عنده هاد المشاكل. بعد شهور بدا كيبان عليهم هاد الامراض الغريبه والمشكلات النفسيه اللي الطب ما لقاش ليها الحل. سالم وخوه ما عجبهمش الحال ومشاو عنده